الالتهابات الحاده نشوفها عند الشغلات اللي قلناها هذه بالاول عند الكبار اكثر شيء، لكن عند الاطفال ما راح يشتكي الطفل من حاسه الشم، يبدا يشتكي من كحه مزمنه. فهني نفكر ان هل عنده التهابات جيوب انفيه او لا. بالنسبه للكبار اللي عندهم التهابات فطريه في الجيوب الانفيه، اكثر مشكله يعانون منها ويدخلون علينا بالعياده يقول لك انا ما اشم دكتور، حاسه الشم ما اقدر ما اشم، لا عطور لا بخور ولا يبدي يتذوق، حتى الاكل ما يتهنى فيه، ما يعرف انه ايش قاعد ياكل. فحاسه الشم بدينا نشوفها ان عندها اهميه كبيره عند الناس، وقاعدين يحاولون انه يعالجونها ويجون العياده عشان نشوفها.